التقي بيك. قلت لها ام ندى شنو وانا اريد التقي بيكم شعلي ابو عناد؟ كانت تقول لي لا والله مال ابو عناد يجي يصعد ترند براسي والله ما التقي بيك. قلت لها خلاص لا تلتقين بي. كان اطلع بلايف بالليل كان اقول لكم يا ولد الحلال انا بالنسبه لي ندى ما التقت بي. تمام؟ قلت لكم ندى ما التقت بي. حبيبي انت الكاتب فيلم جديد والله مو فيلم انا كله تاريخ موجود. تمام. طلعت بلايف سوت ندى بدال ما تجي تصالحني ثاني يوم دزوا لي وحده بين قوسين بنت ليل. تعرفون انتم بنت ليل شنو؟ كانت دز لي بنيه جت لي الفندق جت وياها ام ندى وامها ندى وامها وجايبه وياها كلب يصور. كان انا اشوفهم يصوروني على مود يجون يطلعون لايف ويقول لكم شوفوا احنا التقينا بيه بس هو طردنا. انا شفت واحد يصور كان اكمش اللي يصور وكتلته ومسحت الفيديو. كان اطرد ندى وامها قلت لها اطلع برا. قلت لها هسه متفطنين هسه متفطنين تزوروني اطلعوا برا. حلو لحد هنا حلو. دليل على كلامي على مود اكون ما اكذب وياكم. هاكم شوفوا الفيديو هذا بيوم اللي التقت بيه ندى. هلا شباب. طب هذا الفيديو التقت بيه ندى وشوفوا هذا التاريخ الفيديو. شوفوا انا وين بدبي. تمام؟ هذا الفيديو اللي التقت بيه ندى. شوفوا. هلا شباب. طبعا هذا الفيديو مهم وصوره للشعب العراقي كافه خاف يصير عليه بعدين شيء. فهذا التاريخ يوم 20 اللي بساعة أنا فاتح بث وجاني الأكل هذا اللي قلت لكم من أنا فاتح لايف اتصلوا بي جاني الأكل. بعدها بشوية جاني اتصال إنه عندي هدية بالريسبشن وهذا الرسالة. هاي الرسالة إنه أنا عندي هدية بالريسبشن. تمام؟ اقفولي. أنا عندي هدية. هاكمها طبعا مو واضحة بس شوفوا هذا امبلا واضحة. مساء الخير حسام كيفك حالك؟ معك حنان انا من معجبينك وانا بدي اشوفك على مود اعطيك هدية. شوفوا هذا التاريخ وهذا الرسالة. خلينا نكمل الفيديو. بالريسبشن. تمام. نزلت واذا بي الاقي ندى ام ندى وشالين ورد وانا فرحت قد جايني راضوني. بس بعدين فجأة لقيت احمد وياي كان يلزم زلمه وقال له عاش تصور اعطيني التليفون. طلعوا جايين يريد يصوروني على مود يبينوا لكم انه هم التقم بي وانا جاي اكذب. تمام؟ فهم التقم بي وصوروني بدون علمي. هذا اللي صار. تمام؟ شباب انتم اللي تكتبون دراما والله مو دراما. انا دا احكي لكم هسه كله صحيح. لحد هنا طردتهم. جت ام ندى وراها ثاني يوم كانوا يهددوني. تمام؟ هددوني واني ابن العراق ما اتهدد. بس اني ما ردت السالفه تصل لان ادري العراقيين اذا درم اني مهدد راح يحرقون الدنيا. شوفوا ام ندى شلون هددتني بذانكم. هاي بذانكم ام ندى جايبت لها واحد مافيا وقاعدين يهددون بي ويقولون نذبحك اذا ما تطلع تعتذر من ندى. اسمعوا بذانكم. هو رايح على احتفال في العراق واستقبال حلو في العراق. اقسم بالله اول ما هيوصل على شيخ الانبار على طول والله العظيم مستنيك على نار. بانه انت يا حسام شيخ الانبار مستنيك على نار وهو مستني مني مكالمه واحده بس ان انا اقول له خلاص انا جايه هنبتدي او خلاص حسام طلع واعترف وخلاص. هاي هددتني باهلي. ما اسمعكم التسجيل كامل. هددتني باهلي انه تاذي اهلي وتاذي امي وقالت لي انا اجي للعراق ومستعده كل شيء اسوي في سبيل ااذيك. وجايبه وياها واحد. شوفوا الواحد شو يقول لي. تمام؟ بس انا ما ردت اقول هاي السالفه لان عيب هي مره. شوفوا اسمع. كان يطلع من المطار للسجن ويذبحونا فوقها. رجاء اسمعوها. يطلع من السجن ويذبحونه فوقها. اسمعوا. كان يطلع من المطار للسجن ويذبحونا فوقها. كان يطلع من المطار للسجن ويذبحونا فوقها. فانتوا هاي اول شغله انا ما ردت اقول ام ندى فهددتني
وما ردت اقول هددتني باهلي، وهددتني انه هي تسجني وانه هي تذبحني اذا ما اطلع اعتذر من ندى. فاني احتراما بلقم على بثي، فاني احتراما الشعب العراق انا طلعت وما قلت تهددت. تمام؟ ما قلت تهددت. اللي تقول مو صوتها هاي ندى. رايح على احتفال في العراق واستقبال حلو في العراق، اقسم بالله اول ما هيوصل على شيخ الانبار على طول، والله العظيم مستنيك على نار، بانه انت يا حسام شيخ الانبار مستنيك على نار وبقوه. طبعا الصوت الثاني انا دبلجته لان ما اريد اطلع من هو الصوت. وهذا هاي من هي؟ هاي من هي؟ ندى. تمام؟ رايح على احتفال في العراق واستقبال حلو في العراق، اقسم بالله اول ما هيوصل على شيخ الانبار على طول. تمام؟ فانا تهددت. الصوت الثاني على مود انا ما ردت اقول لكم من هو. الصوت الثاني ابن عمي هددني في سبيل نسد السالفه. تمام؟ فاني طلعت واعتذرت من البنيه وقلت ما يخالف، خلي الشعب يزعل علي، بس في سبيل البنيه سد موضوعها. طلعت اعتذرت من البنيه وقلت ان الموضوع ترند، وهو مو موضوع ترند، الموضوع مو ترند، وهذا دليل ثاني. موضوع مو ترند، كذب مال ترند. الترند ان تسولف هيجي بالخاص، هاي محادثه مال سناب. خلينا نحضر، خلي يطير البث مالي. هذا الموضوع، هاي ندى، وهذا الموضوع بيناتنا. هذا موضوع ترند، هذا مو ترند. البنيه كانت بيناتنا علاقه، مو ترند. وهذا الموضوع الثاني، خليني اشوفكم الرساله الثانيه. هذا موضوع ترند، ها من هو؟ هذا موضوع ترند. فالموضوع لا ترند ولا ما ادري شنو هو. الموضوع وما بيه انه انا كنت رايح صحيح قلت اشوف البنيه واسال عليها واخطبها. بعدين هي ما التقت بي، فكان تركت الموضوع. حلو؟ تركت الموضوع. بعدين من ما التقت النوب، طلعت النوب واحد، والله هذا انا مخطوبه وهذا خطيبي، وجاني واحد يقول لي انا خطيبها، وقاعدين انا بدبي، وتدرون انا بدبي ما عندي احد، ما اعرف احد، انا بغربه. وتهددت وانا بغربه، فاضطريت اطلع واعتذر. طلعت واعتذرت منك وقلت لك يا يابا ها هي وما ادري شنو. بعد انت من تفتحين مواضيع عليش، انت مضغوطه مني عليش كذب. انا ماكو، انا قلت موضوع ترند لان تهددت انه انا احكي هذا الحكي اللي حكيته باللقاء كله، تهددت بيه انه انا احكي. ان شاء الله موجود، ان شاء الله. اتمنى انه موجود الحكي اللي انا طلب مني الحكي. بنت الحلال احب اقول لك هاي الشغله واتمنى تصورونها. ابن العراق ما يتهدد، بس هاي اقول لك اياها، واحنا ساكتين لك بمزاجنا، بس ابن العراق ما يتهدد. اقول لك اياها، احنا ما نتهدد ولا نخاف.